با امك قد طالبه كرزات. جابت لك قنيه مال حب. جاية الشركة والله انا شوف خليني اقول لك شيء، وداعة العباس ابو فاضل خواتها موجودات ببيت حيدر. عرفت راح يباوع على الكلاسيك وجابت لها جونيه. جابت لها قنيه مال حب. تدري يا هو المندس؟ تدري يا المندس؟ والعباس حميد هي كل شوف يغمز كل ما تريد شيء. طلب وياه اقول لك انه قلت له خالد باسم باسم الحجي يا صادق اخوي كرزات الغيصه. زوين العباس عليك، روح بيحن. وين يمه؟ روح بيحن زوين، دنبين فلوس والله. يمه قونيه مال حب. طلبت القونيه مال حب ايش كبرها. زين احنا نباوع افلام هواي ودائما Game of Thrones ما يخلص على القونيه. يا اخي ما يخالف هاي القونيه مالت الحب. يمه كل كرتون ايش كبره انه ما يلحق. وينك يمه؟ شنو ايش بيك الصيح؟ شو تريد؟ تعال من okay هاي انت طالبتها الطلبيه باسمك؟ اي انا طلبت. المن طالبات كله؟ يما دائما احنا ناسنا كثيرة. إيه؟ وعندنا ناس دائما تجي. إيه؟ وطلبتها. وطالبه هاي زين خوش طلبتي يعني بس على مود ناسنا وخطارنا؟ لا واليوم عندنا خطار خالات. زين بيش منين اللي شفت فلوس؟ اسمع انت جاي تسمع لو لا؟ شنو تقول؟ اليوم خالاتكم خطار. والعباس قول على روح بيعها. واقف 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 خلي افتهم يا يعني الشركة هنا؟ الشركة هنا والله عرفت السعديه وبناتها مو؟ ايوه بابا السعديه وبناتها. بعد طلبية. اليوم الشلش وغيبه للصبح، السلسلة وغيبه تاخذ، انا ادري. لا قرايه قرايه. انا عرفتها مرة حيدرنا مو راح سافر؟ ايه وخلى اياها بالبيت. امي زوجته ايه اللي هي اخت امي. إيه. ولمت الشركة. وجاء والله ما اعرف فلوس منين؟ كرزات القيصر هاي. قيصر كاظم الساهر هاي. ولا كان كرزات منين اللي شفت فلوس؟ صراحة خوش كرزات وكلش طيبة. منين اللي شفت فلوس؟ فلوس؟ عندك كم ورقة فوق؟ خذيت من عندك. بس هواي يمه هوايده. الحب اذا مالح مو حلو. خذها من عندي. اذا مالح مو حلو. بس خلنا نذوقه. والله يوم بنات السعديه سلسلة وغيبه للصبح. امريكي مو؟ انا طلبته مو مالح. لا مو مالح. عندنا ضغط. مو مالح اي تقول طلبته مو مالح. اقول لك احنا كلنا ضغط عندنا. مو مالح حلو. فتح لي قهوة. خابي لا لا. عندك الجيسه انت شنو؟ والعباس هو من لا صراحة. اليوم قرايب امي كلهن يحكن برجليهن، بنات سعديه التمن الغيبة والنميمة وهاي الكرزات المرتبة وهذا الكعك والتبسي والشاي، غيبه ونميمه خواتك. تسكت ايش حاطين؟ هن حبايات وببسيات وبسكتات. إيه؟ هذني هن نعم. وانتم حاطين البنات سعديه، عم لا تقول بنات سعديه بعد، بنات ستار بيبيتك هي عيب. مو هذا الحكي صراحة، هي ليش احكي؟ طلبت تريله جبت لي مال كرزات اليوم. طالبت لي تريله مال كرزات المنبر. شوفوا هاي ترتيبات، هاي ترتيبات، هاي الكرزات والكعك، ترتيبات الغيبة والنميمة اليوم للصبح مو؟ لحقتني هم هنا، شردت بخواتي هنا لحقتني. بنات سعديه شلون بنات سعديه؟ شنو بالسعديه؟ السلام عليكم. شلونك بالسعديه؟ شنو اخبار؟ شنو خاله؟ هاي المتدينه من الصبح لليل تصلي، كيف الله ولا توصل الصلاة. شنو عمي؟ ام سيف؟ هسه انت كل ساعة وقلت احنا جايين لابو صالح. وين جاي لابو صالح؟ احنا جايين بيتك. خاله ام علي السلام عليكم، تدرين بي انا احبيك وهاي. السلام عليكم ام علي. الله عندنا من ماعوني. ام علي. اللحم حكيت علي. اليوم من هي على المنقله راح تقصنها على هاي الكرزات؟ ها اليوم يمه ياها على المنقله راح تقصنها. مبينة افراح بنت عمك؟ افراح بنت عمك؟ اليوم افراح بنت عمك مو؟ خليصه اليوم الغيبة عليهم. خليصه قولي ام علي. ام علي يلا. خليصه خاله اسكاروك انت. ام علي بلا زحمة عليك. ام سيف، ام سيف اليوم الغيبة علي من ام سويف. خاب ام فضيلي تظل تصلي صلاتك كلها كذب بالعباس ولا توصل انت. بس اطبق هسه بس شو بس يحكي علينا. ذاك اليوم شنو فينا نقول بايقين اللحم. كان كذي؟ اليوم تقول غيبه ونميمه بعد شو تحكي علينا؟ عمي كان على هاي الكرزات يمه. شنو بويا كلني القازو يا سعدي يا بناتك كلني القازو، خلن علي بس الرطبان رطب ومن ورا خوات امي كل شيء. بويا سعدي بناتك كلن الفواكه وخلن علينا. بويا خلص القازو، بويا القازو، بويا خلص القازو. احنا شنو نحصل؟ امي ما تحتني بينا، لو تحتني بينا بكثر ما تحتني بخواتها واهلها ماكو بعد مشاكل انا وياها. بس المشكلة كلني الجاجو ويا خلصن الجاجو والفواكه ذبوا علينا الرطبات. بيت كله بعتور على زوين باع وين لقيته. البيت الشطاحة عميان خدموني علوش بنتو. شنو زوين شو تسوي؟ شنو هاي؟ وين شفتني؟ ها؟ جنب الحبيب سويت لك، شوف اجيت. شوف اشتغل. شنو هاي جاي تسوي؟ والله سويت لك جنب الحبيب، يعني واذا ما حطيت اهلي بالجيب تعلم الشغل من اليوتيوب، هسه اهلي كلهم بالجيب راحتهم. ابوي باكر يستلم الراتب يجيبه يحطه بجيبي. صدق؟ انا بحبوي شو راح اسوي البيت اطشره طشر، كنتوش منتوش. اريدكم تطشرون بالسعديه وحبوش. وزوين يا اخي اخاف من الظلمانه. لا مو هو الجن ما يحضر الا دا عم انا اخاف من الظلمة. لا سحقه سحقه سحقته سحقته. اريد بالسحوش يا حنتوش، اريد الخراب ويحبوش وبالسعديه. بالسعديه بعد ما يعطيها مصرف حنتوش. كنفوش كنفوش بهلوس. شنو هي؟ ايش فيك تعاطل؟ اذهب الى البهلوس، اذهب الى انور ولا قل له لا تبطل بالسعديه بعد فلوس يا بهلوس. حضرت زوين شنو؟ يطلع هسه اذهب خضوع لابو كافل، ابو كافل يخدمني ويعطيني فلوس وقلت له ما يحكي، قلت له ما يحكي، قلت له ما يحكي. خوش والله خلينا نجيب ابو كافل ابو نجرب. كافل اللي بتجسب خطوة وحده. ها راح اصيح. يلا يلا لا عليه، لا اسكت، لا تحاسب عليه، اسكت. اقول له اسكت، هو يقول لي بل الجسم لا والله خليني اسوي لك، شوف خلينا نشوف يشتغل عليك. والله خلينا نجرب. دام للي مجسب اريده عليه وجيب لي مال. صار توم. عليه بل يشتغل. فلوس فلوس دندوس. شو ما احكي وياك؟ يا اخي عمل خاص، عمل اليوم تغير حياتي مليت، اريد اسافر، اريد اطلع، ما حد يحترمني. خايب بدي اروح لا افلشن بالعباس. صوتي سويت لك جلب الحبيب، عندك ترى اسوي لك جلب الحبيب. عندك بخليك خاضع لي. شنو جلب الحبيب؟ بخليك تخضع لي. لا لا هذا شغل سندلوش مندلوش، اذهب الى علي بالكبوس. الله ايش متعاطلين نفس اخبار شاي. انت ليش جاي تسوي هيك؟ احكي وياي. كيف اغير حياتي واصير تاجر بالسحر واضحك على اهلي واخذ فلوس واضحك على الناس، هم الناس اللي تضحك عليهم بالسحر. يعني انت تضحك علينا مو ساحر صدق. ساحر انا. صلى على النبي، شنو السالفة؟ صلى على النبي ما يستوجب. اللهم صل على محمد. عم هذا البيت ما ينعاش فيه. يا بس ما ينعاش فيه وقعدت مختنق كلش. صديق كذب يا يما، من الخمسة جايك، من الخمسة قاعد. صلى على النبي. اريد لنا لقمة ناكل. محبوبتك هاي امي 24 ساعة عبايتك وتفتري، زبير حكيميه، هسه خواتك ابتلينا بيه. صلوا على النبي عمي ما يستوجب، كنا اشتغل. هذا البيت ما ينعاش فيه. نوير تعال بجنطتي. مع الاسف يعني نعطيك ماي عيني، ايش تردين اسوي لك بعد؟ خبلتيني. انور شنو السالفة؟ وين اخذك بعد؟ وين اخذك؟ وين الاسم بيك؟ الابوب هذا. صلى على النبي. حمدتك اليوم يا ولد حمد. مش حمدتيني. هو يا الحد حمدت بيك وطلع زين. ولا عودك على الانتكاس. بعد ما جاء من بغداد وسويتي لها اشتغل. مخنوق مخنوق المغربية خنقتني. تعالي ما اسم الله عليك. قوم قوم حضر جنطتي. لا صحيح اسكت اقعد صح على امك. انا مريضه ترى اليوم انور. حتى لو على عيني وراسي. جاي اقول لك انا ملتزم دايت. من الخمسة قاعد. كله سوالف زوين اللي بسوته. ليش تخليني هو دفعك علي. انا حتى ما احب اعصب عليك. زوين هو دفعك علي، لا كله ولا. يابا كله منك جاي اقول لك. كله منك. ليش تخبريني؟ قاعد لا على منك. انت ما جاي تهتمين بالبيت، علمت على الجهاز والمندي. هلا رمزي حبكوش. تعطيني بوسه ليش طقيتك؟ اللي خلصهم. ها هي. قوم جيب ماي زوين حبايش بالله قوم. قوم جيب ماي، قوم قوم. اي قوم جيب ماي. لا انور تعال على هذا المسودة. حكيت عليه. ايش فيك؟ يلا. شيلي تهدق عليه. يا كل من دست شو يسمونها؟ شيلي. زوين حيدر. ها هذا هسه شنو حاكي؟ يعني كم مرة كم مكالمة اتصلت عليك؟ كم مرة اتصلت عليك؟ مو جاي احكي. اشتغل قبل وجه. جاي احكي. كم مرة اتصلت عليك؟ ايش قد كم مكالمة اتصلت عليك؟ شكو بدون مرض. لا تالله. شو تغلط وانتصل علي ما يجاوب شنو مثلا؟ وانتصلنا عليك ليش ما تجاوب؟ مرة ثانية اتصال واحد تجاوبني، خوش؟ ايش اتصال واحد يعني تجاوب. اتصل بيك ليش ما تجاوب؟ خضوع وركوع، كله خضوع وركوع، دير بالك. عندنا بسوي له صم لسان. يا قصدك تحكي دقعد يلا. انت دير بالك. دقعد قواك يلا. دير بالك، دير قواك، بالك. يلا استريح استريح. عباكنا بس قبل شوي. يلا اشتغل. استريح لا ترفع راسك. تحتك وسبحت، هذا جهازك يرجع لك، هذا الجهاز كنت انا ماخذه. ماشي، تصير مؤدب حتى تصير مؤدب وياك اني، وتحترم الاكبر منك. قول اسف واعتذر الك استاذ زين. اسف واعتذر الك استاذ زين. احسنت، انا راح اروح انام. الادب الادب. خوش؟ تمام. يلا تصبح على خير. تصبح على خير. تمام خير. قول اجمعين. مو هيك مسوي روحك عود معصب وها. ما معصب يا اخي، يلا كافي وقت كافي. يلا قوم اصعد نام. راح انا اروح اشتغل. وين رايح؟ وين رايح؟ راح اشتري شنو؟ يلا روح اشتري. مو قلت راح اشتري؟ مو قلت راح اشتري؟ عفو الولد نايم الساعة 3 مو قلت راح اشتري؟ صار فيها ابو كافي. شو مسوي بيها؟ صار ساعة مربطني والمجرم. ضحك. روح اذا ما رجعتك للكتف. انا حاليا جدا محترمك، خليني بس حلا تروح قدام للبيت، خليني اوديك هسه. تعال ما طولك تروح لابو كافل ولك اتبتز امشي اس اش اش ولك تروح لابو كافل الحيدر مو تروح. تعبت مني مو اعطيتك جهاز. باوع لي والله البكي البكي اربعة خل نشوف البكي. مو فتحتك وقلت راح اروح. هاي يقعد ابوك تريد تقول ابوك خوش كان روح. اذا ما امشي قدام.